روحي نقول لك يما اجي. راكي مليحة يما؟ شوية قد الحال. قاد الحال. شوفي هنايا ودخلي يدك ودي وحده برك، دي وحده من هذا. حاولت لي لا هاي لك بغيت تصدق. اختاري ورقة ديرها في النية وديها. لا لا مدري انت ما. ها شوفي من هذو دي ورقة واحدة وديها، اللي عجبتك ديها. ديتها تعطي لي كيف ندي انا؟ ديريها في النية ودي، ادي واحدة ومن بعد نزيد انا نعطيك واحدة. يا والله هي الله يربح. لا غالب انا وراني عارفه. الله يربح. هيا شوفي دي واحدة ومن بعد انا نزيد لك واحدة. ها بسم الله. بسم الله. هاي بسم الله، الله يجعل صدقه مقبولة ان شاء الله. نزيد لك واحدة. ان شاء الله ربي نزيد لك واحدة كيما هي. ان شاء الله ربي يعطيك الصحة ان شاء الله. ان شاء الله هاني عطيتك الله واحدة. يفتح عليك ان شاء الله. ان شاء الله يا رب. الله يعطيك الصحة. ربي يعاونك ان شاء الله. الولاد ان شاء الله. ما عنديش اولاد. لا لا. ربي يفتح عليك ان شاء الله ويلاقيك في ولاد الحلال ان شاء الله يا رب. ان شاء الله يا ربي. تهلاي في روحك. ايه وين تسكن؟ انا نسكن غير منا. ياه. ايه. هو كيفاه دعوتك؟ وراك شحال في عمرك يا دروك؟ في عمري 22 سنة. 22. إيه. لا زلت صغير. ايه إيه. صح. ما زلت. بالحق انا قلت بحسب بالك راك كبير شوية فايت من 30. لا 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 لا. راني باغي نتزوجها وراني نشوف لها في ولاد الحلال. لا لا مازال. إيه. الله يفتح عليك ان شاء الله يا ربي. تهلاي في روحك ولاد يما. الحلال ان شاء الله. عيدك وربي مبارك يعطيك ان شاء الله. صحتك ان شاء الله يا ربي. صحيح. وصحة وعيدك مبروك ان شاء الله. ان شاء الله يا رب. بالصحة والسلامة. هيا صحيت. هيا صحيت. تربح بالخير، وين تمشي بالخير ان شاء الله. ان شاء الله يا رب. الله راني بدعوة الخير ان شاء الله. صحيتي يما. صح. يربح وليدي بالخير. صح.